بسم الله الرحمن الرحيم. حزب البحر لسيدي زروق الفاثي المغربي رضي الله تعالى عنه. بسم الله شافي، بسم الله كافي، بسم الله معافي، هو الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا الله يا نور يا حق يا معين، أكسني من نورك وعلمني من علمك وفهمني عنك واسمعني منك وأبصرني بك، إنك على كل شيء قدير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وصلى الله على خير خلقه محمد يا حليم واسمع دعائي بخصائص لطفك آمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين، والحمد لله رب العالمين. نحن في كنف الله، نحن في كنف بسم الله الرحمن الرحيم. ألف ألف لا إله إلا الله محمد رسول الله في قلوبنا حشرت. ألف ألف لا إله إلا الله محمد رسول الله وعلى أكنافنا نشرت. ألف ألف لا إله إلا الله محمد رسول الله تحول بيننا وبين ساعة السوء إذا حضرت. ألف ألف لا إله إلا الله محمد رسول الله دارت بنا سورا كما دارت بمدينة الرسول. سبحان من ألجم كل متردد، كل متمرد بقدرته وحات علمه بما هو في بر وبحر. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك وأتوب إليك. سبحان الله العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.